راهنت على اهل البصرة والحمد لله رب العالمين. مبروك الاستضافة الان. يعني هو اولا شوف، هذا يعني انت اليوم من يصير عندك ثقة بناسك، يعني يمكن يأيدوني نور ونشأت وحضرتك وكل الحاضرين، انه انت اليوم من يصير عندك رهان على ناسك، لانه هذا الرهان نابع من انه انت تعرف معطيات المجتمع واللي ممكن يقدم. بالاعلام طبعا شوف، تقدر انه تبين الحقيقة مثل ما انتم هسه الان مبينيها للناس، واكو اعلام ممكن يكون مضاد وينقل صوره ممكن انه ترعب الناس. العراق تعرض الى كثير من الازمات وفعلا تعرض، لكن دائما هو رهاننا على الفرد العراقي، المجتمع العراقي، على تواصله مع اشقاء.